أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. كما تعلمون أعزائنا المشاهدين أن السياسة لعبة، والألعاب غالبا لها قوانين يجب اتباعها، وحين يتم خرق هذه القوانين تفرض على اللاعب عقوبة معينة. فعلى سبيل المثال في كرة القدم، إذا قمت بعرقلة الخصم يحصل خصمك على ركلة حرة، ويحصل مرتكب الخطأ على إنذار. لكن الوضع في كرة القدم الأمريكية مختلف تماما، فاللاعب الأمريكي حين يخطئ لا تتم معاقبته، بل أن أساس اللعبة قائم على عرقلة الخصم مهما كانت الطريقة. ففي بعض الأحيان يتم السماح للخصم بالاستحواذ على الكرة حتى تتم عرقلته. نفس الوضع ينطبق تماما على السياسة الأمريكية، ولكن الأمريكان يعلمون جيدا أن القوانين الدولية تختلف عن القانون الأمريكي، لذلك يتخذون بعض الخطوات التي تحقق مصالحهم السياسية. وحين لا تتوافق هذه الخطوات مع القوانين والأعراف الدولية أو تتعارض مع مصالح حلفائهم، فإنهم يزعمون أنها حدثت بالخطأ. فعلى سبيل المثال في عام 2013 وصلت أسلحة أمريكية لتنظيم داعش الإرهابي في سوريا عن طريق إنزال جوي، وصرحت الحكومة الأمريكية أن هذا الشيء حدث بالخطأ. وظهر المسؤول الإعلامي لوزارة الدفاع الأمريكية جون كيربي وقال: لن نعتذر لأن الكمية التي وقعت في أيدي داعش بسيطة جدا. It ended up in the right hands. In fact, we're only aware of one bundle that did not. The vast majority of the bundles we know ended up in the right hands. It's a very safe, effective, and efficient way to deliver supplies, and I don't think anybody in the Pentagon is going to apologize for conducting the mission the way it was done. لكن خلونا نشوف الكمية البسيطة اللي وصلت لداعش. طبعا جون كيربي يشغل الآن منصب منسق التواصل الاستراتيجي لدى مجلس الأمن القومي في البيت الأبيض. على الرغم من عدم اعتذار كيربي، لم يحصل كيربي على كارت أحمر أو حتى انذار، والدليل على ذلك ها هو الآن في منصب جديد. وفي عام 2014 فقدت أمريكا أثر شحنة أسلحة في اليمن تقدر قيمتها ب500 مليون دولار. محتويات الشحنة كانت عبارة عن 1,250,000 رصاصة، و200 مسدس، و200 بندقية M4 هجومية، 4 طائرات هليكوبتر، 3 طائرات مراقبة، 4 طائرات مسيرة، و150 آلية همر، و300 منظار ليلي، و250 درع واقي، وآخر شيء سفينتين لخفر السواحل. طبعا كل هذه الأسلحة عجزت أمريكا عن تتبع أثرها، ورفضت وزارة الدفاع الأمريكية التعليق. لكن شوهدت هذه الأسلحة عام 2016 بحوزة ميليشيا الحوثي. وفي العام نفسه أي في عام 2014 فقدت أمريكا أثر شحنة عسكرية في العراق، قالت فيما بعد أنها ربما ذهبت لداعش عن طريق الخطأ. ما علينا. في عام 2021 تركت أمريكا كمية ضخمة من الأسلحة عند انسحابها من أفغانستان تقدر قيمتها ب7 مليار دولار. كل هذه الأسلحة وصلت طبعا لطالبان، والآن حكومة طالبان تمتلك 33 طائرة عمودية من طراز بلاك هوك المتقدمة تقنيا، وغيرها من الأسلحة النوعية التي تضم دبابات، مدرعات، أسلحة مدفعية، وعشرات الآلاف من الرشاشات والمعدات الأخرى. هذا غير أسلحة تقدر قيمتها بأكثر من 18 مليار دولار تم تقديمها للجيش الأفغاني قبل الانسحاب الأمريكي ووصول طالبان للسلطة. يعني مجموع قيمة الأسلحة الأمريكية اللي تمتلكها طالبان الآن تتجاوز 25 مليار دولار. كالعادة قالت الإدارة الأمريكية أنها تركت الأسلحة بالخطأ. خلونا الحين نرجع بالوقت لفترة قبل غزو العراق في عام 2003. ظهر مسؤولين أمريكان وبدأوا بترويج إشاعة امتلاك نظام صدام حسين لأسلحة الدمار الشامل. وظهر وزير الخارجية الأمريكي كولين باول وهو يعرض في مجلس الأمم المتحدة علبة صغيرة تحتوي على
الجمرة الخبيثة كما يقول، ويشرح آثارها التدميرية، وذكر أن العراق يمتلك مخزون هائل منها. Dry anthrax, a little bit about this amount. This is just about the amount of a teaspoon. Less than a teaspoonful of dry anthrax in an envelope shut down the United States Senate in the fall of 2001. طبعا تم غزو العراق وزعزعة استقرار المنطقة، وتم تمكين دول إيران بالمنطقة، والمخزون الوحيد الذي وجدوه الأمريكان لم يكن مخزون أسلحة دمار شامل، بل كان مخزون ضخم من النفط. تقارير الكونغرس والتحقيقات التي تم إجراءها بعد غزو العراق أثبتت أن أسلحة الدمار الشامل هي كذبة لا أساس لها من الصحة، وكان كل هذه المعلومات مبنية على تقارير خاطئة. لا يحتاج أننا نذكر وش صار في الحرب بين أمريكا وفيتنام اللي استمرت تقريبا 20 سنة، وتم فيها استخدام قنابل النيبالم الحارقة والمحظورة دوليا على أهداف مدنية. على أي حال، اللاعب الأمريكي يعرقل خصومه وأصدقائه ولا يعتذر، بل أنه يتمادى أحيانا ويرمي بأخطائه على الآخرين، ويرى بأن أخطائه مشروعة وتصرفات غيره أخطاء حتى لو كانت صحيحة. ختاما، من يدير المشهد السياسي في أمريكا هي مؤسسات وشخصيات غير منتخبة وغير ظاهرة في المسرح السياسي. لذلك عبر التاريخ لا تتغير طريقة اللاعب الأمريكي بتغيير المدرب. شكرا لمتابعتكم، في أمان الله.